السلام عليكم حبايب. لاحظوا لي جمال هاي الغرفة، وبنفس الوقت مسوين بيها خصم لمدة اسبوع، تخفيض لمدة اسبوع. سعر هاي الغرفة السابق 1,700,000، الحالي 1.5 مليون. غرفة ست ابواب ملحق، ست قواطع، يعني كل باب ينفتح وحده. ارتفاع الكنتور 2.60 متر، عرض الكنتور 3.50 متر. القاعدة مال هذا الكنتور مو 14 ملم، 18 ملم صاج. التحشام مالتها خمس ترايش، لا ثلاثة ولا أربعة، خمسة على طول باب من غير الأطراف، يعني الأطراف ما محسوبات، يعني يكونن سبعة. نرماده شريطية على طول الكنتور، على طول الباب. الصبغ مالتها يكون حراري فرن. لاحظوا جمالية الكنتور والصبغ، اللمعة مالته. الزاوية تكون بارتفاع الكنتور، عرض الزاوية 85 سنتي. شازلون أمام الچرباية، لاحظوا هاي الچرباية تكون بهالشكل. هاي دوشمة خياطة يدوية درجة أولى. الميز يكون بهالشكل هاي، طابورية أمام الميز. ميز بلازما يكون بهالشكل هاي. لاحظوا لجمال هاي الغرفة، وبسعر فلس ونص، سعرها 1,500,000 فقط. يوجد خدمة توصيل إلى جميع محافظات العراق.